دابا حنا الحمد لله. نشوفوها الدويره هذه، الله الا كتبنا دابا حنا نشوفوها ودعوا معنا. الله ييسر. المهم اخوتي العزاز، كما قال لكم خويا فؤاد، حنا راه كنشوفوا هاد الدويره هذه هي راه مازال. الله عليكم، مرحبا بكم الخوت العزاز في هذا الفيديو هذا. نتمنى انه يلقاكم بصحة جيدة وعافيه. نتمنى اللي شاف منكم هذا الفيديو هذا يعطينا les likes وال partage ديالكم فضلا منكم وليس امرا. وكذلك اخوتي العزاز، ما تبخلوش علينا في اسفل الفيديو بتعليقاتكم، ارائكم واستفساراتكم، باش الفيديو كيطلع بزاف ديال الناس وغيشوف عند بزاف ديال الناس. وهذه هي، ماشي هذه غير واحد المقدمة صغيرة خفيفة وصافي. المهم، كيف ما شفتوا معنا في واحد ال live باللي ان الاخ فؤاد فتح واحد القناة ودرنا له قناة باش انه يخدم فيها، وكذلك انه يبقى يحط فيها مواضيع ديالو مع العائلة ديالو، مع الوليدات ديالو، ويشارككم الروتين اليومي ديالو. وكذلك حنا غادي ندعموه في هذه القناة هذه. هذا الشيء علاش انا بالضبط درت هذا الفيديو هذا، باش الناس اللي ما عارفينش القناة ديال خويا فؤاد غادي يلقاوها في اول تعليق، يعني القناة ديال با فؤاد غنلقاوها في اول تعليق. وكذلك ما غنلقاوش القناه، غنلقاو الفيديو اللي غيحطو في القناة ديالو. غنحطوا واحد الفيديو هو من بعد هذا الفيديو هذا اللي غنحط انا، غنلقاو واحد الفيديو ديالو اللي غيحطو كاول فيديو في قناته، كيرحب بالمتابعين ديالو جداد واللي عاد دخلوا عنده جداد، غيكون اول فيديو في قناته. لهذا خوتي العزاز درنا هذا الفيديو من بعد ما درنا واحد ال live ومشينا مع با فؤاد. غنقول لكم شنو مشينا درنا بصراحه، وغادي نشاركوكم حتى نتوما الفرحة ديالنا والفرحه ديال خويا فؤاد. الاخ فؤاد مشى يشوف واحد الدار، واحد المسكن، فين غيسكن وليداتو. مشينا انا وياه شفنا واحد الدويرات وداك الشيء، ودرنا كل حاجة والثمن ديالها، ها اللي 33، ها اللي كذا، وراكم عارفين مع العشرة ديال الدعم كاينين ديور يعني مازال عاد كيتفيناو، يعني مازالين جداد، يعني بالدعم ديال اللي عاطيه الدوله، يعني غتبقى ب20. يعني الحمد لله بشوية بشوية الاخ فؤاد حتى يدير الدويره ديالو باذن الله عز وجل، والله يوفقه. وكذلك غادي نخلي لكم واحد المقطع صغيور باش تشوفوا الاجواء مي كنا غاديين كنشوفوا الدار وداك الشيء، غنخليه لكم هنايا باذن الله. وكذلك اخوتي العزاز، ما تنساوش اللي مازال ما تابوناش عند خويا فؤاد يدخل يتابونا فيه، ونخلي الكلمة لخويا فؤاد، ندوزوا له الكلمه. مرحبا خويا فؤاد. السلام عليكم، سمحوا لنا على هذا. دابا شوف، حيد لي المرقه من الكاميرا، ما تبقاش تمرق. والله الا راه يومين ما تنعش، والله حتى جيت عند الخزان مسكين هاد شويه الله يكثر خيره والله الحمد يحن لله. عليه. نشوفوا غير الابتسامة في وجهك. لا باس، الحمد لله. الحمد لله، بغينا نشوفوا الابتسامة في وجهك. الحمد لله. ودابا يتعاونوا معنا في القناة ديالي ان شاء الله. ان شاء الله. نخرجوا الوليدات ونخرجوا ان شاء الله تطلع القناة ديالك. انا راه وعدتك، قلت لك والله ما نطلق منك حتى تفعلها ان شاء الله. الله يكبر بكم وتعاونوا مع القناة هذه طلع ان شاء الله، وبكم إن شاء الله. تطلع وبكم تفرحونا وتفرحوا هذه العائلة هذه ان شاء الله يا الله ربي. يحن عليكم ويكبر بكم. وكل شيء يتعاون مع خويا فؤاد، وكل شيء يدخل القناة ديالو. وكذلك غادي نخلي النمرة ديال با فؤاد اللي غادي يفتيها لكم، غنخليها لكم يعني في اول تعليق حتى هي. فتي لهم النمرة ديالك اخويا فؤاد. 06 79 68 96 58. ها هي فتحها عليكم، وكذلك غادي نخليها لكم في اول تعليق في هذا الفيديو هذا. لهذا خوتي العزاز، اللي قادر انه يتعاون مع با فؤاد، ها هي النمره، ها القناة. اللي ما قادرش يعني ماديا، حنا نتعاونوا معنويا في القناة ديالو، نفرحوا انها توصل 1000 abonnés. دابا راه حنا ما كملناش ال live، وكنت وعدتكم انني ندير لكم live، ولكن ما طاقة الضرورة او ما عرف شنو كيقولوا لها. غنكملوا غير فيديو، غنديروا غير فيديو ان شاء الله، وخليكم كاملين انكم تابوناو في الفيديو ديالو، في القناة ديالو ان شاء الله تطلع وتكون واحد البادرة زوينه، وهاد القناة تكون ترجع عليه بالخير باذن الله عز وجل، والله يوفقه في قناته. وشنو تقدر تقول للمتابعين، او شنو تبغي تقول؟ المتابعين راه هما كل شيء، هما البركة. طبيعة الحال. لا هما اللي تيطلعوه، هما كل شيء. هما اللي كيطلعوه، هما اللي الله كيهبطوا. يكثر خيركم. والله يصلحنا يا رب الله العالمين، يحن والله عليكم. يصلحنا، والله يسمح لينا، والله شنو غنقول لكم، سمحوا لينا بزاف المتابعين، وراكم هنا فوق الراس، والله يخليكم لينا ويطول لينا في عمركم، والله يجازيكم بالخير. راه بلا بكم والله ما كاينه شي حاجة والله العظيم. وقبلوا على با فؤاد، راه مازال غادي يتطلق مع الكاميرا عاوتاني، قبلوا عليه. شوية. شوية بشوية، واخا راه مولاف ولكن شوية بشوية. وسمحوا لنا على هذه الخرجه اللي خرجت، راه تفقصنا. لا لا بالعكس. والله بالعكس. الا وسمحوا لنا نوضنا بالعكس حتى نتوما أخويا. الدجاج. الله يحن عليكم، الله يكبر بكم، وغادي بالعكس تسلكوا أخويا. الامور على خير وبخير. ان شاء الله ان غيفاجئها شاء الله. الله. وانت والوليدات فين يسكنوا. غيفاجئها الله. قول لي إن شاء الله. با فؤاد، بعدا عجبتك الدويره؟ لا، راه شاف زوينة. واحد الدويره عجباتو. لا، زويونه، وداني وشافني مسكين. مرحبا. العشية كامل حنا تندورو. مرحبا والله العظيم. الله يا مرحبا. يحن عليك. شوف، الله يمتع. شوف، انا انت بحال خويا وكثر انا بحال الله اللي يكبر انا من جيتي عندي بقيت كنفكر باش غنعاون الاخ فؤاد. الله شنو يرحمه. القيمة اللي غنضيف لخويا فؤاد؟ شنو غندير؟ قلت غندير live ومنها نصيب له حتى قناه. علاش؟ كيخرج بلايفات، كيخرج مثلا مع قنوات، كيخرج. تحية لكاع القنوات، حنا ماشي ضد انه ما يخرجش مع القنوات، بالعكس غيبقى يطلع مع القنوات وداك الشيء. طبعاً، إن شاء الله. ولكن يستافد بقناته انه يخرج وليداته، يدير روتيني مع وليداته، فيديوهات، يخوي القلب على المتابعين، يعاود للمتابعين شنو كاين، ومنها يستافد ماديا ومنها انه كيشارك معكم داك الشيء ديالو. وتحياتي لكم اخوتي العزاز، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وبوسه لكم، وخليكم مع الفيديو ديال الدار ديال خويا فؤاد باش تشوف الا كتبت له ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. السلام عليكم، كي دايرين؟ شويه؟ صحة بخير؟ كي بقيتو داخل الوطن وخارج الوطن؟ الله يكثر خيركم. دابا حنا جيت انا وخويا الخزام مسكين، هو خويا الثاني مسكين. مرحبا خويا فؤاد. ما كاينش اللي واقف معايا مسكين غير الخزام دابا، وكلشي واقف معاه، لا ديال الداخل ولا كلشي. دابا حنا الحمد لله. نشوفوها الدويره هذه، الله الا كتبت لنا دابا حنا نشوفوها، ودعوا معنا. الله ييسر. المهم اخوتي العزاز، كما قال لكم خويا فؤاد، حنا راه كنشوفوا هاد الدويره هذه، هي راه مازال demi-fini، ولكن غتصلح في هذه واحد جوج سيمانات، ياك اخويا؟ جوج سيمانات غادي تصلح هاد الدار هذه. على الشهر هي. هي هذيك. المهم ها انتم اخوتي العزاز غادي تشوفوا. المهم راه مازال عاد تصلح، راه مازال ما مصلوحاش. المهم هي راه موقع زعما زويون. ها انتم، هذا بيت واحد اخر هنايا عاود. ما كاينش غير هادو، راه ما كاينين مازال واحد اخر، ولكن يعني هذا الصالون هنايا، هذه الخرجه ديال هذه فيها ثلاثة البيوت، مازال بيت واحد اخر هنا. هذه الخرجه. هذا الصالون. هذا الصالون راه كبير ما شاء الله. ها انتم كما كتشوفوا، ها فؤاد الصالون حدا الباب، الدخلة ديال الباب، ها الصالون. هذه هي الكوزينة هنايا، هذه الكوزينه. جوج سيمانات كتفينا. مازال غتفينا ضروري، مازال راه demi-fini دابا، مازال ما فينياش كاع. بقى غير finition دابا. وهذا واحد البيت عاوتاني وراه بال ascenseur هذه، ياك؟ ال ascenseur. هذا الحمام والدوش، ها ال ascenseur نشوفوه هنايا. ال ascenseur. هذا ال ascenseur عاد كي هذا ال ascenseur عبري. مازالين هنا عاد ال matériel ديال هاد الناس، هما عاد كيديروا الصباغات، finition، داكشي ديالهم. ها الله.